السلام عليكم. الحلقة ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الدرس في ليكونومي جينيرال اللي هو لو شوماج. اولا غادي نبداو بواحد لا ديفينيسيون. غادي نعرفوا اولا ان شومور. Un chômeur est une personne âgée de 19 ans de plus sans travail et elle est disponible pour le travail et qui cherche un emploi. يعني هو واحد الراجل او امرأة بيرسون âgée كبيرة على 19 عام وبلا travail ولكن كتقلب باش تخدم. Au niveau d'une économie nationale, le chômage apparaît lorsque l'offre d'emploi des entreprises inférieure à la demande des personnes. يعني منين الشركات العرض ديال الشغل اللي كيديروه كيكونوا قلال على الناس اللي باغيين يخدموا. دابا هاد الخطوط هادي غادي توضح لنا شويه لا بوبولاسيون. كاين لا بوبولاسيون توتال اللي كتقسم الى بوبولاسيون اكتيف و بوبولاسيون اناكتيف. يعني بوبولاسيون اكتيف اللي كيخدموا، بوبولاسيون اناكتيف الناس اللي مثلا الناس اللي صغار والناس اللي كبار فلاش ما يقدروش يخدموا. هاد لا بوبولاسيون اكتيف هي كتقسم لجوج. كاين بوبولاسيون اكتيف اللي خدامه اون امبلوا، وكاين بوبولاسيون اكتيف اللي اون شوماج. وحنايا غادي يكون الدرس ديالنا على هاد بوبولاسيون اكتيف اللي اون شوماج. دابا غادي نشوفو لو ميزور دو شوماج او ماروك. اولا غادي نشوفو كنديرو نحسبو لو تو دو شوماج. لو تو دو شوماج القاعده ديالو هي لا بوبولاسيون اكتيف اون شوماج sur la population active totale fois 100. هاد الدونة كيكونوا تقريبا دايما عندنا. مثلا عطانا واحد ريزولتا ديال 10%. دابا غادي نشوفو كي نديرو لا ليكتور ديال هاد لي دوني هادو اللي كيخرجوا لنا كوم ريزولتا، لقاش مهمين بزاف كيقدروا يكونوا في لي زيكزامان. مثلا خرج لنا ريزولتا 10%. 10% de la population active au Maroc en 2017 est en chômage. هذه هي لا ليكتور الصحيحة. او لا لو تو داكتيفيتي الا طلبوا منا نحسبوه égal la population active sur la population totale fois 100. حتى هو مثلا إلا خرج لنا ريزولتا ديال 30%، نقولو 30% de la population totale au Maroc en 2017 est en activité. فوالا يعني كي تشوفو في لا ليكتور دايما خصنا نذكرو لا دات واش او ماروك ولا فشي دولة أخرى. ودابا غادي نشوفو لي فورم دو شوماج. دابور كاين لو شوماج كونجونكتيرال. C'est un chômage lié à une baisse de l'activité économique à court terme. هاد الشوماج هذا كنوجدوه كاين في المغرب لأنه كيكون في الدول اللي عاد فيها طور النمو. لحقاش كتكون مثلا شي مراحل، مثلا باغ اكزومبل المغرب في ليفار ولا يعني صوف لاتي كتكون تقريبا دايما كيكون واحد الشوماج لحقاش ما كيكونش الخدمه بزاف. حتى كيجي لاتي كيكون لو توريزم عاد كتبدا شويه الخدمه. Le deuxième chômage, c'est le chômage structurel dû à l'inadaptation entre formation et marché du travail. حتى هذا موجود في المغرب لأن شي مرات كتكون الناس عندهم دي فورماسيون، عندهم دي ديبلوم، ولكن ماشي مؤهلين باش يخدموا في داك لي بوست اللي كاينين. يقدر هو يكون مثلا فورماسيون في لي بنك، كاين ان ترافاي ديال اوفريي في لي باتيمون ولا يعني ما كانش ميقدرش يخدم. وكاين دابا ان شوماج سيزونيي lié à certaines activités qui fluctuent selon les périodes de l'année. هادو غادي نوجدو مثلا بحال الشركات اللي كيخدموا مثلا بحال لاغريكولتور، كتخدم غير في واحد لا بيريود غير فين كتكون وكتريد مثلا لاتي. ومثلا كنشوفو دوك الشركات ديال لومبالاج، مثلا اون فوا غادي يكون لي طوماط ولا اي فاكهه ولا اي خضره كتكون لا بيريود ديالها كاينه لا برودكسيون. اون فوا ما كتبقاش لا بيريود ديالها كيريدو الخدامه. يعني دابا كيكون هنا واحد لو شوماج سيزونيي. Quel est le chômage volontaire? C'est quand la situation du chômage est selon le propre choix du chômeur. هنايا مثلا لو شومور هو ما باغيش يخدم، يعني هو مثلا يقدر يلقى خدمه بصح ما باغيش يخدم ديك الخدمه هذه. لو شوماج تكنولوجيك اللي باين لا ماشين رومبلاس لوم. دابا غادي نشوفو لي كارactéristiques دو شوماج au Maroc. D'abord le chômage touche plus les femmes plus que les hommes. هذه كاينه في المغرب وباينه. و il touche plus les diplômés ou les jeunes ayant de 15 ans à 24 ans. Ou le milieu urbain plus que le milieu rural. هذه تاهي باينة كيقيس دوك المناطق اللي في لي كومباني وداكشي. و la prédominance de sous-emploi. وكاين l'existence du chômage structurel plus d'un an. لحقاش في المغرب كيما شفنا لو شوماج ستركتورال كاين بزاف كيما شرحت. هو كاين لي ديبلومي مي
ماشي داك لو ديبلوم ديالهم ميقدرش يخدموا به. يعني هادشي اللي كاين في هاد ليكزيستونس دو شوماج ستركتور. الحلقه ديال اليوم كملت، نتمنى تكونوا استفدتوا. الحلقه الجايه ان شاء الله غادي تكون على لانفلاسيون، واللي بغى شي سؤال او اي مشكله عنده يخليها لنا في لي كومونتير، وشكرا.